قرارك. صعبة على الإنسان كتير يغير طريقة حياة تعود عليها بين يوم وتاني. أنت عم تحكي هيك؟ افتكرت رح توقفي معي وتشجعيني. ما إلي حق حكم حدا أو حسب حدا. الله موجود والعدالة موجودة.